السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة ماجدة للطبخ. اليوم غنقدموا واحد طرت سيترون زوينه بزاف البنات، مقادير بسيطه بزاف وتتجي لذيذه. انا متاكده غادي تعجبكم في هذا الصيف، بارده منعشه. نتمنى انها تعجبكم، ويلا معنا نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير كنحتاجوا 5 الباكي ديال الهيرنيس. المهم انا احتاجيت انا هنا، المهم انا درت هيرنيس، ما تقدروا ديروا اي نوع ديال الصاب اللي عندكم. 5 الباكي ديال درهم هما هادوك. استعملت ما يعادل 200 غرام ديال الصابلي اللي غنديرهم مباشره في الروبو مع 6 المعالق كبار ديال الزبده اللي ذوبتها وعبرت 6 المعالق كبار. غنطحن هذاك الصابلي مزيان، غطحنو تيوليو لنا بودر صافي مباشره في الطبق ديال التقديم. حطيت عليه ديك السيركل ديال الكيكه. المهم غنخوي ديك الصابلي اللي طحنت مزيان على هذا الشكل صافي. وغادي نبدا نضغط عليه ونقادو على شكل هكا دائري على المول اللي عندنا. ومهم غنضغطو مزيان. تقدروا تستعملوا الملعقه لان او قاعد الكاس، لان غادي نستعمل قاع الكاس لانه ضروري انكم خصكم تضغطوا عليه باش ما يبقاش يتفرتت لكم، باش ما يجيش هكا مفرتت. خصو يجي عاقد وقابط راسو مزيان على هذا الشكل. انا استعملت هذا القاع ديال الكاس ديال اتاي صافي. غادي نستمر حتى نحس به صافي. ما بقاش ديك التفرتيت ديال الكاطو باين ليا على هذا الشكل. هنايا كاضافه انا مهم ضفتها، هي ما تتكونش وانا المهم انا زدتها هنا الكركاع هرمشتو. انا المهم تعجبني شي حاجه كروكون تتكون في الكيكه تعجبني، ضفتها حتى هو. غنضغط عليه هكا مزيان تيشد لينا الشكل ديال الكيكه. مهم هكا ما حتى هو يقبط راسو صافي. غندخلهم للثلاجه حتى يقبط راسهم بعد ما نوجدوا الكريمه ديال الحامض. المهم هنا احتاجيت 750 لتر ديال الحليب. درت فيه هكا قشور حامضه اللي قشرتها، وغادي نديرهم فوق العافيه حتى يغلى لينا. في كاسرونه اخرى غادي نضيف بيضه، غادي نضيف كاس ديال السنيده ديال العنبه، غنضيف ساشيه ديال الفاني او سائل الفاني، وغنضيف كاس الا ربع ديال الحامض معصر صافي. غنخلط هاد المكونات مزيان، وغنضيف 6 ديال المعالق ديال لا كريم باتيسري او الناشا اللي متوفر عندكم. 6 المعالق كبار ديال لا كريم باتيسري او الناشا. وغادي نخلط هاد المكونات مزيان. مهم هنا هذا هو الخليط اللي تحصلت عليه. المهم هنا ضفت النكهه ديال الحامض لقيتها عندي وزدتها صافي. هنا الحليب من بعد ما فاض ليا غادي نصفيه على هذا الشكل صافي. وغادي نحرك مزيان، ومن بعد نردو على العافيه حتى يتماسك لينا تيولي لنا عاقد، ومن بعد نطلقها. الحقيقه هاد الكيكه كتجي رائعه البنات، والله العظيم كتجي زوينه. ودابا وقتها الصيف والحامض تبارك الله موجود في الاسواق بثمن رخيص بزاف. علاش ما نستغلوهش ونديروا بحال هاد الكيكات؟ الاطفال ديالنا تيموتوا عليهم، تيعجبوهم بزاف سيرتو ملي تتبرد، كانك تقدميها للضياف ديالك تجي هماويه وراقيه في المنظر صافي. غادي نبقى على هذا الشكل. عندي هاد بعد ما خرجت الكيكه ديالي، المهم هاد من الثلاجه ضروري تدخلوه الثلاجه باش يشد راسو صافي. غادي نخوي هاد لا كريم ديالنا بعد ما بردات شويه صافي. صبيها وخليها في الثلاجه حتى تبرد تماما، تتبرد وتشد في راسها مزيان، ومن بعد عاد نطلقها. من بعد ما وصلت اختي حتى لهذا الحد في هذا الفيديو او الاخ ديالي، نتمنى انه عجبكم الفيديو. نتمنى انكم ما تنسونيش من اللايك والاشتراك والدعم هذه القناه لان مازال عاد في البدايه ديالها. نتمنى انكم تدعموني بلي لايك وبالاشتراك، وشكرا لكم صافي. هنا من بعد ما خرجتها من الثلاجه وديموليتها،
هنا عندي هاد الناباج لان تعطينا لمعان في الكيكه. نبدا ندهن بها هكا الوجه ديال الكيكه غير بشويه باش ما يتخسر ليناش لا كريم. وتزين تيبقى اختياري، زينوها باش ما بغيتو. المهم ضروري تزينوها بطريفه الحامض باش تعطيو غير رابيل بانها راه مخدومه بالحامض. في الحقيقه كتجي زوينه وكتجي حتى شكلا ومذاقا رائعه. نتمنى انها تعجبكم، وحتى مكونات ماشي مكونات اللي هي غتعكزكم، راه تنوضوا دابا تصوبوها صافي. وفي نهايه لا فيديو نتمنى انه يعجبكم، وراه سمحوا لي انتم ولادي نبشوها لي يعني عييت ما خلاونيش تنصورها. في الحقيقه تعجبهم بزاف. نتمنى انكم تجربوها وتطبقوها، كتجي زوينه رائعه. نتمنى انها تعجبكم، والى اللقاء فيديو مقبل ان شاء الله.